كيف تفعل الحامل والمرضع إذا خافتا من الصوم؟ وهذا أمر شائع كثيرا. إذا خافتا على أنفسهما أو على أنفسهما وولديهما جاز لهما الفطر وتقضيان بعد رمضان ولا فدية عليهما. أما إذا كانتا خائفتين على ولديهما فقط فيجوز لهما الفطر وعليهما القضاء والفدية، وهي إطعام مسكين عن كل يوم تفطرانه مد من بر أو نصف صاع من غيره، والله تعالى أعلى وأعلم.